من واحد الناحية مرتاح، ما كاينش اللي تيقول لك دير وشطب وسيق. الو، فينك؟ كذا، حيد اللحية. واش باقيين كيطلبوا جواز التلقيح؟ وشحال كدير في التعبئه؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله شنو الجديد الدراري؟ لاحظتوا؟ واحد، جوج، ثلاثة. خليوها في les commentaires دابا، شنو لاحظتوا شي حاجة جديدة هنا؟ الدراري اللي متبعيني مزيان راهم اللي غيعرفوا الجديد هنايا. بالنسبة لليوم الدراري، غادي نخدم من 2 حتى ل1:30 ديال الليل. اول commande كيف ما كتشوفوا على بركة الله. بالنسبة للدراري، الاول commande جات كنت ما عارفش شنو الطريقة اللي تقدر دير باش تمشي لل resto. اول حاجة كتكليكي على localisation اللي هي هذه، وانا كنصح اي واحد يتبع ال Maps، خليني من شي application وحده اخرى، حيت ال Maps عندها داك الشيء مريقل. انا راه عارفه فين كاينه، ولكن كنحاول نشرح لكم غير نتوما. انت تريني اخويا مزيان على ال Maps، عاد حاول تخدم Glovo باش تجيك ساهله نهار تجيك شي commande ولا تعرف ال resto فين كاينه. OK، نمشيو الدراري ال commande ديالنا، نهزو ال casque، نديرو ال casque ديالنا. هذا غادي يسمح لينا علينا. واهم حاجة الطريق، رد البال لراسك في الطريق، هذه اهم حاجة. هادشي كامل الا رديتي البال راسك في الطريق راه داك هو المهم. نتلاقاو الدراري عند ال resto. كما كتشوفوا localisation عطيني هنايا، ولكن هما كاينين هنايا. السلام عليكم، ال commande Glovo واجده؟ الله يحفظك، شكرا. المهم الدراري، نتسنى هنايا بيد ما خرجت لي السيدة la commande. نشوفوا بعدا واش غتخلص. عطيني 11 دقيقة اللي نقدر نتسنى هنايا، وهي قالت لي راه واجده، donc غدير ليها prêt وغتجيبها ليا. وضروري نتاكد من انها واش غتخلص ولا لا، دي نقطة مهمة باش بلا ما تضيع شي واحد في رزقه. يعني تهزها وهي كانت خاصها تخلص وتديها نتايا وما تخلصهاش، تقدر تبلوك على هاد القضية هادي، حيت كتبان بحال درتيها وانت متعمد واخا تكون غير سهيتي. يعني هاد المسائل الدراري ركزوا معاهم مزيان وضبطوهم، هادشي راه ما خصكش تسهى فيه باش نكونوا واقعيين. الصباح وانا كنتسنى، في الاخر جاب لي la commande، وملي قلبت لقيتها فازقه من التحت، فيها ال boisson ولكن فازقه، تقدر تقطع ليا ولا شي حاجة. قلت لي عافاك ممكن تبدل لي l'emballage؟ قال لي هادي راه تنديها انا حتى الصخيرات بحال هكذا، يعني ما بغاش يبدلها لي. الدراري، نتوما اللي غتحملوا المسؤولية مع ال client، يعني يقدر يقول لك انت كتسوق بالجهد في الطريق، يعني اخويا بان لك l'emballage ماشي هو هذاك، فازق من التحت، بدلها اخويا. وقال لي انت اللي غتضيع الوقت. قلت لي ماشي مشكل، انا غنضيع الوقت وما نتحاشمش انا مع ال client. ال commande ديالنا هي هادي، نديروا لها confirmer. كانت فازقه من التحت من هنايا، يعني كانت باينة. عرفتي هاد l'emballage راه قاصح، واخا هكا كانت رطبه، باينة فازقه من هنا. حتى عند client وفيها ال boisson راه حشومه. OK، دابا غادي نديها لولاد المطاح. localisation ديالي هي هادي، شفتوا الدراري؟ كتبرك عليها كتديك لعند ال client فين كاين بالضبط. نزيرو بعدا، ايوا توكلوا على الله، اللهم يسر. ال client ما قلتش لكم الدراري غيعطيني 70 درهم، يعني خصني نمشي انايا من هنايا عندي الصرف القيف ديالي. Subscribe دراري، بزاف منكم كيقولوا كيتفرجوا ولكن ما تيديروش abonner، داكشي علاش برك على ديك abonner، طق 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 طق، برك عليها مزيان، صافي غادي يتوب عليك. نكملوا الفيديو ديالنا الدراري، حنا غاديين عند ال client تنتلاقاو عنده. ليفرينا la commande ديالنا. نسيت ال box نسدها. ملي كتليفري la commande شنو كدير؟ عقلتوا الدراري شحال هادي ملي كنتي كتوصل عند client كدير je suis arrivé؟ دابا ما كاين والو. المهم السيدة عطاتني 71 درهم، غادي ندير لها confirmer. هنايا تحسبات ليا 9:33، تخلصت في la commande ديالنا. يعني بالنسبة لاي سؤال جالك في بالك وبغيتي تعرفو خلي لي في commentaire في يوتيوب، راه غادي نجاوبك. واحد الدري خلى لي خويا شحال ديال الوقت تقريبا غيعيطوا لك تخدم من بعد ما دفعتي ليهم ال Glovo؟ واش باقيين كيطلبوا جواز التلقيح؟ وشحال كدير في التعبئه؟ خويا شحال ديال الوقت تقريبا؟ نجاوبوا هذا الاخ على السؤال ديالو. شحال تقريبا ديال الوقت؟ يعني راه غتراوح ما بين شهرين حتى 3 شهور على حساب. بعض المرات غتقدر تتلاقى مع ال formation ديك الساعه، مع تدفع لهم، طلع لهم مع الناس الاولى، ديك الساعة غتطلع. OK، السيدة بغات تبلاصي هنايا، ما خلونيش نكمل لكم، خلينا السيدة بلاصات. المهم، شحال ديال الوقت تقريبا باش يعيطوا لك باش تخدم؟ بعض المرات غتوصل حتى ل4 شهور، وبعض المرات غتكون في الشهر الاول، انت وزهرك. كتشوف غير ال formation فوقاش غتكون. يعني الا جيتي مع الاعياد، بحال دابا العيد الكبير، راه تدفع لهم اخويا غتقبل، هذه حاجة باينه، انا ما بغيتش تستغلوا هذه الفرصه. وبالنسبة للدراري، راه كاين اللي تقريبا 6 شهور كذا ومازال ما تقبلش. النصيحة اللي نقدر ننصح الدراري اللي كيدفعوا، بقاو تدفعوا كل سيمانه باش تبقى تطلع ديما مع الاولى. واخا، واش كيطلبوا لك جواز التلقيح؟ خويا، شحال هادي كانوا كيطلبوا، دابا حاليا انا ما عرفتش صراحه، اسمح لي. شحال كدير في التعبئه اخويا؟ بالنسبة لي انا دراري، داير l'abonnement ودايره في جوج ديال النماري، يعني كيتسالى ليا ال solde في هادي كنعبئ هادي وكنبقى بحال هكا خدام، يعني كدوز ليا الشهر مزيان. اللي بغى الدراري خليه في les commentaires باش نقول ليه شنو دير، باش ما تسماش انني درت لهم اشهار ولا شي حاجة بحال هكذا. واخا، السؤال الثاني: انا باغي نخدم في طنجه وما دفعتش مواطع والاحياء والاسماء. ما دفعتيش، قول لي البلاصة فين ساكن والاحياء والاسماء. ما عرفتش، وقيلا ضروري خصك تدفع. اخي، ما فهمتش السؤال ديالك بصراحه. واش ديك البوكسه وال casque كتخلصهم انت ولا كيفاش؟ بالنسبة للبوكسه راه gratuit، ولكن ال casque الا خديتيه راه كتقطع لك. جاتني commande، وصلت لل resto. الدراري، اش كديري الفوق اختي؟ باغي طيحي. واخا، نجيبو la commande ديالنا، راه déjà طالعه commande prête، يعني راه واجده. نشوفوا واش غتخلص ولا لا. غنديو السيد فرانك، aucun paiement، يعني ما تخلصش، client هو ما يخلصنيش. ناخذ la commande، نديرو ليها commande récupérée. البوكسه ديالنا ها هي، commande ديالنا تخشات and لنتوكل على الله. localisation هي هذه كيف ما كتشوفوا الدراري. ما عرفتش واش تبان لكم مع الشمس. كتكليكي عليها وكتمشي عند client. انا راه كنبسط لكم دابا الخدمه، normalement راه كتبان ساهله وما نعرف. واخا، حتى هادشي دوخني هنا، حتى شنو هو هادشي هذا؟ OK، انا اللي غندوز من هنا. Let's go، اللهم يسر. غادي نكون ليفريت la commande ديالي، دير ليها حتى هي confirmer. بالنسبة للموتور، راه دخلتو la résidence وخليته في الجهة الاخرى. client نعت ليا، كان قال لي مع تدخل لا يصرف نيشان الصور في اليمين. صراحة الرجال تيعرفوا ينعتوا، شكون واقعي. عيالات اخويا، سمحوا لينا، تنعات بينكم وبينه غير الخير والاحسان. داكشي علاش انا ما كنتيقش فيهم، يعني الا قالت لي اليمين كنقدر ندور لليسار وكنجيبها صحيحه. والله الدراري هادشي تنقول لكم بالتجربه. وملي كنهضر معاك كتقول لي راه قلت لك اليمين ديالي انا، ولكن لا، هي راه خصها تهضر لي على النعت ديالي انا اللي داخل بيه. شي مشكل. شوف، باقي كنولف نحط التليفون هنايا، راه كاينه السيبوره، نديرو هنايا. الولف صعيب. وعندي شريطه خصني ندير l'essence. نخرجوا اخويا نمشيو نقلبوا على راسنا. الطويره خايبه، ما خايبة والو، اللهم يسر. نديرو l'essence ديالنا الدراري. من بعد ما درت l'essence الدراري، نمشيو نقلبوا على راسنا عاود. رابح 17 درهم وخاسر 40 درهم ديال l'essence، حديت ولا حرج، حديت ولا حرج، الحمد لله والشكر لله. الصبر، ما عندك ما دير، صبر جميل والله المستعان. شو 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 غادي حارق؟ مالك اخويا؟ كنت غادي حارقه بالله. بما انه ما كاينه لا خدمة لا والو. غادي نجيو هنايا نرتاحو. حيدوا هاد الشجيرات اللي كانوا هنايا. والله الا احسن حاجة بالله، واخا هكداك مازال الظل. كيف ما كتشوفوا الدراري zéro commande، ما عندك ما دير شي حاجة ميته هنايا. ويلي ويلي اسامة، هاد الدراري اسامة انت وين؟ اسامة الغزال، ناري اسامة جاي. ها انتم الدراري، ها. الدري من المحاربين القدام، اللهم بارك. اسامة تحياتي. تحية خاصة. مزيان، خصني نسلم عليك بليمن. مبورات هذا اخي. انية. عرفتيني؟ مرتاح؟ مزيان. كلشي والو. الله يحفظك في ليا. امان الله. الله يبارك. يوتيوب عشير. ها؟ يوتيوب ماشي فيسبوك. مزيان. الناس ديال يوتيوب تا هما بوحدهم. اي دايرين مجال عنده الناس دايرين ديالو. معاهم في كل شيء اخي اسامة، ياك؟ معاناة. شوف هذه هي البلاد، فهمتي؟ خرج فيها. اسامة قال لكم الدراري الاخرات في يدو. ضروري. شوف راه هي اللي مركزين عليها، ياك؟ باش نقول لك واحد الحاجه، الرسول عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام. هاجر للمدينة باش ما نبقاوش نحماقوا ونقولوا بان البلاد ما عاطيه والو، وانت تضرب شي مال تضرب. سبحان الله، ملي هاجر المدينة كانت الاسم ديال المدينة، هاجر المدينة ولات اسم ديال المدينة المنورة، مشى لمكة ولات مكة المكرمه. سبحان الله العظيم. ما لقاش البديل في بلادو راه تيمشي يبدلها، حاجة عادية اخي. نصيحة اللي تقدر تعطي الدراري ديال Glovo اخي اسامة، الدري راه من المحاربين القدامى. يخدم لقى ما احسن يبدل، ما لقاش ما احسن راه بالنسبة لي انا لحد الان ما كاينش ما احسن في هذه البلاد. ما كاينش la même chose انا، داكشي علاش باقي خدام في نفس ما الخدمه. نبقاوش نكذبوا نقولوا لا، فيها جانب خايب وجانب زوين. ضروري. تيخدم المهم هو توكل على الله وتشوف يقدر شي مهارة، ربي راه ما يخيبكش. انت واخدها بطريقة ايجابية، واخا فيها شوية ديال الكسور وكذا ماشي ضروري. مشكل. الكسور اي شي باش تخدم خدمة 3000 درهم وراق والعيبان يبقاو عليك ديك، فهمتي، الخدمة ديال الوراق وراك خدام، ضروري تلقى واحد النوع كاين معنا في المجتمع en général، كاين ما تيحملش. والله ما يحملك بال تيشوفكم قاتل على راسك. بحالو. بحالك بحالو. بحالو، ما تزيد عليه حتى لعبه، ما يزيد عليك حتى لعبه، وما هيحملكش في واحد ال domaine، في اي domaine. ما تتقول بانك انت خدام بواحد الخدمة مرتاح من واحد الناحيه، مرتاح، ما كاينش اللي تيقول لك دير وشطب وسيق. الو فينك كذا، حيد اللحية كذا، داك المرض جي مع شوف، الثمانية، فهمتي؟ ما كاينش. في ال fast food خدمت في 2014 2015. الله يبارك. عامين في ال fast food كنت responsable في واحد store، ولكن راه ما لقيتش بحال Glovo، باش ما نكذبوش. صراحة شوف، كتخدم ديال راسك. Glovo هي احسن domaine اللي شفتو لحد الان في المغرب. حاليا لا متفق في la livraison. la livraison. وبالنسبة حتى شوف كاينين دراري يعني تيتقترحوا عليهم بحال هاد الخدمات ديال la livraison، ما تيبغيش يخدم في موطور، تيقول لك risque اخويا، انا اخر حاجة ندير. نخدم risque libre وما نخدمش مع واحد ويبقى يحمق ليا في راسي. السلام عليكم. يقول لي مثلا في store يبقى يقول لك دير ال fermeture، فلتر الزيت، دير الزيت فيها 500 درجه سيليسيوس، نمشي الاخرين مثلا عندي حرقه هنا صاحبي. ما عقل عليك حتى واحد فيها. 2015 باقي la trace ديالها. بقى يقول لي بنادم، يقول لي شوف صاحبي خدم على راسك، شوف ما تبقاش تسمع لاي واحد يبقى يقول. داكشي اللي كاين. نهضر على عادي، اي واحد يبقى يهضر معاه. نصيحة من القلب تعطيها لكم دابا خي اسامه. حنا تنقولوا داك الشيء اللي في قلبنا، قلبنا ابيض، تنقولوا داك الشيء اللي نافع واللي مزيان. داكشي علاش اخي اسامة كن partager مع الدراري بحال هاد المعلومات، تيخرجوا لي دراري معنا في ال domaine تينتقدوني، ما خصكش تبين ليهم هاد اللعيبة، ما شوف خصكش. واخا تكون عسل. واحد النوع يقول لك راه حلو بزاف، حاجة normal اصاحبي. شوف راه هاد البلاد هادو واحد جالس من مور الشاشة راه يبقى عليك انت كدا. مريح مرتاح مع راسو. شو دابا انت الشمس اللي قات كدا، ال bâche، البوكسه، casque. شوف خصك stress. تخدم les uniformes ديالك تخدمهم مزيان. صافي. معانا كاينين اخطاء، فهمتي؟ كاين. كاش كاملة اخطاء، اي بنادم يتعلم من الاخطاء ديالو، بنادم مريض. اسامة بحال هكا ما يقول شي حاجة ويرجع للور ويحس. اش نقول لك؟ صح. شوف، هاد البلاد حسيت. هادي خصك تحسب اي كلمه. لا داكشي اللي كاين. اسامة سير اخويا، الله يسهل عليك، تحياتي ليك. الدراري عطاكم نصيحة من القلب، اسامة الغزال اقدم واحد كاين في Glovo. السلام عليكم. نقول لكم الدراري واحد الكلمه، شوفوا ما عمركم تنتقدوا شي واحد، ودير داكشي اللي تتبغي انت، ما تبقاش تسمع البنادم. كنقولها لهم ديما اخي. ضرب تماره ولا سهل عليك الله في واحد اللعيبة قضي، ما تبقاش تفكر جوج مرات. بدل دور شوف، معاهم، خلي بلاصتك زوينة ياك. شوف عائلتكم اكثر محطمين لك. تلقى واحد، شوف. شوف. اقرب الناس اللي كيضروا هذا. عائلتك، الله. شوف. نصيحة من القلب من خوكم، انا شوف، انا ما باغي لا buzz لا حتى لعبه، ما باغي حد، ما عندي chaîne، ما عندي حتى لعبه. ما عنده والو اسامه، راه تعطيكم نصيحة هي من القلب. انا لا تنهضر معاك بحال تنهضر مع خوتي. وحق لا اله الا الله، راه عائلتك شحال ما بغاوك، عائلتك يبغيوك، اي واحد يبغيك، ما يبغيكش تكون احسن من ولاد. هذاك الشيء اللي كاين. فهمتني؟ داكشي اللي وراه شوف، راه عندك واحد الام خصك ديما تبقى تفتخر بها. راه الصداع الله يخلي لنا والمشاكل. الامهات شوف، ديالنا كاملين اخويا. شوف، راه النصائح ما تيساليوش، غنبقى نعطيكم ونقول لكم انا عسل وكذا، ولكن راه شوف، وحق لا اله الا الله، قبل ما دير اي مشكل فكر في والديك. راه قبل ما نمشي بعد الصداع راه ماشي صعيب بانك والله تقرب. يتساهل بالله، ساهل ساهل. شوف، راه تقرب الصداع اي واحد تشد. حنا دابا اخي اسامة اكثر عرضه للصداع مع الطريق، طاكسيات، صحاب الطوبيس كذا، بالباله ما كيعطيكش حق السباقيه. بنادم باش نشرح لك واحد الكلمه، الخدمة تتكالمي بنادم. راه بنادم تيبقى يهضر وكذا ولكن شوف، وحق لا اله الا الله، اكثر الناس تيضروا هما الوالدين. حنا الوالدين اخويا تيضروا هما اللي الوالدين تيبقاو. فاش تجبد الصداع تيبقاو يجريو موراك. راه بنادم ما تيجيش يبعد من الصداع، تيبعد من الصداع لو تيشوف واحد عنده واحد الناس خصهم يفتخروا به، خصهم بزاف ديال الحوايج. اما راه واحد راه تقبط صحيح حومتك تقدر تصلح. ساهله. راه بنادم تيبقى يحك عليك، راه كل نهار تبقى تخرج تلقى بنادم تيحك، ولكن راه عندك واحد الناس تيتسناوك، خصك ترجع لهم. وانت داير في وتبعد من بالك المشاكل. واحد l'objectif خاصك توصل ليه. شوف، فهمتي، داير واحد اللعيبة. تخوج بك. السلام عليكم، صافي قلتي الملخص اخي اسامه، تحياتي ليك، تلاقاو ان شاء الله اخي.